معقولة. لو احنا هنشرح الكلام ده بالتفصيل شويه في الكام سلايد اللي جايين. لو احنا عايزين نبتدي نفكر احنا هنسافر نشتغل في افريقيا ازاي؟ طب افريقيا حلوه ومناظر طبيعيه، جو استوائي، بلد بكر، بلد ما فيهاش منافسه كتير، فبالتالي فرص العمل فيها اكتر. ممكن افولفيل ماي سيلف، ممكن بيني وبين نفسي احس ان انا بعمل حاجه. طب ابتدي افكر ازاي؟ عشان الواحد يبتدي يسافر افريقيا او يبتدي يفكر ان هو يسافر افريقيا، مش هتقدر تسافر غير عن طريق الاربع نقط اللي فوق دول. اللي هو ايه؟ يا اما فورين ميشنز. يعني ايه فورين ميشنز؟ يعني بعثات اجنبيه، بعثات من عندنا هنا في مصر بتطلع لدول اجنبيه. زي ايه؟ هنقول UN، الامم المتحده، يونايتد نيشنز، NGOs او اللي هي المنظمات الاهليه الغير حكوميه، البرايفت كلينكس او الهوسبيتالز على حسب ما بيطلب في الدوله اللي انت عايز تسافرها في افريقيا. other دي اللي هي سواء برايفت او كوربريت. يعني ايه برايفت او كوربريت؟ مؤسسات هنا في مصر او جهات هنا في مصر ساعات بتطلع دكاتره مصريين لناس ليها هناك. زي ايه؟ زي مثلا شركه زي شركه المقاولين العرب، حازم حسن، بيطلعوا يرصفوا طريق، يعملوا سد، يبنوا اي حاجه، بياخدوا مشاريع. شركه المقاولين العرب ليها فرع كبير جدا في نيجيريا مثلا، بالتالي ليها عماله جامده جدا في نيجيريا، حوالي 10,000 بني ادم، بيبقى محتاجين ليهم دكاتره هناك. بيبقى في الغالب في اي وقت من الاوقات في 2 دكاتره على الاقل موجودين في نيجيريا عشان يقدموا خدمات طبيه للناس دي. ففي بعض المؤسسات والجهات بتبعت مع الناس بتوعها اللي طالعين من هنا دكاتره مصريين. دي اخر نقطه، ودي فرصتها قليله قوي، لان على حسب ما بيبقى في شغل في افريقيا وعلى حسب انت قدرت تلتحق بالجهه دي قبل ما تطلع الناس ولا لا، وما بيبقاش بصفه مستديمه يعني، على حسب الشغل يعني ياخدوا الدكاتره من اللي هم في الجهه نفسها. يعني انت لو انت مثلا عايز تسافر نيجيريا مع المقاولين العرب، انت بتبقى محتاج ان انت تجوين المقاولين العرب الاول، وبعد ما بتجوين المقاولين العرب ليها سيستم طبي كبير انكلودنج مستشفى وعيادات منتشره في الجمهوريه، فانت بيبقى رقم من ضمن الارقام لغايه لما يجي عليك الدور ان انت تسافر سواء نيجيريا او السودان او اول حاجه اللي هي الفورين ميشنز، اللي هي البعثات الاجنبيه، البعثات اللي بتطلع من هنا من مصر لدول في افريقيا عشان تقدم خدمات طبيه. نقدر نعتبرها حاجه زي القوافل الطبيه، لو حد فيكم طلع قوافل طبيه قبل كده. بس بدل ما القافله الطبيه دي بتطلع لاهل سيوه ولا اهل الواحات ولا البحر الاحمر ولا وات، انت بتطلع لدول افريقيه. في حاجه اسمها الصندوق المصري للتعاون الفني مع افريقيا. الصندوق المصري ده مقره في الدور السابع في وزاره الخارجيه اللي على الكورنيش. الصندوق المصري ده معمول عشان مساعده الدول الافريقيه، عشان يبقى لينا وجود يعني كمصر في الدول الافريقيه دي. فبيعمل ايه؟ بينظم قوافل طبيه، بيعمل مستشفيات، بيطلع دكاتره من عندنا تدرب الدكاتره هناك، بيطلع بعثات دكتور يطلع يشتغل في مستشفى مده 3 اشهر او 6 اشهر. طيب دي التقديم فيها ازاي؟ بيبقى عن طريق وزاره الخارجيه الدور السابع، الصندوق المصري للتعاون الافريقي، وبتقدم السي في بتاعك بالشهادات وبتسافر.
لغايه لما يبعتوا لك يعملوا انترفيو وتتحط على الرن. ده معدل حدوثه قد ايه؟ على حسب متابعينك. بمعنى ايه؟ دكاتره كتير بيروحوا يقدموا في الصندوق التعاون الافريقي، هو مش مطلع بعثات دلوقتي ولا مطلع قوافل طبيه دلوقتي، فبيركن الناس دي. ركن الناس دي فتره، الناس دي ما جاتش سالت ولا جددت السي فيات بتاعتها، هو بيستبعدها اوتوماتيك. مر سنه خلاص هو بينسى الكوم ده وبيبتدي يشوف الناس الجديده اللي لسه فريش، اللي لسه مقدمه له من شهر ولا من شهرين. ليه؟ عشان هو عارف ان الناس اللي مقدمه السيفيات دي ناس عايزه تسافر، فبالتالي هي عماله بتنقش. صعب جدا ان هو هيفضل قاعد سنه مستني الصندوق لغايه لما يطلعوا افريقيا، فاكيد سافر. فخلاص ده بقى له سنه وما قدمش السي في بتاعه، يبقى اكيد سافر، يبقى ناخد من الناس الفريش. تمام؟ الMOH Ministry of Health، وزاره الصحه بتاعتنا، ساعات بتطلع بعثات دي بيعلن عنها طبعا في الموقع بتاع الوزاره قبليها بفتره، بس دي في الغالب هم بياخدوا الناس بتوع الوزاره عشان برضو ما نحاولش فيها قوي يعني فرصتنا في السفر لافريقيا مع الصندوق المصري للتعاون الافريقي اعلى كتير قوي من وزاره الصحه. الامم المتحده حاليا المفروض في الامم المتحده في 9 بعثات حفظ سلام متنطورين في افريقيا. مينلي السودان لوحديها فيها 3 بعثات، البعثه بتاعت دارفور والبعثه بتاعت جنوب السودان والبعثه بتاعت حاجه اسمها ابيي. وفي الكونغو دي اكبر بعثه في تاريخ اصلا الامم المتحده. وفي افريقيا الوسطى، في مالي، في ساحل العاج، ليبيريا والصحراء الغربيه. ده بالاضافه دي البعثات اللي هي حفظ السلام. في بعثات ثانيه سيفيليان، ده بعثات مدنيه مش بهدف حفظ سلام مكان فيه حرب اهليه ولا حرب وات ايفر. زي ايه؟ زي السنتين اللي فاتوا حصل الايبولا هنا في غرب افريقيا، فطلعت ميشن من اليو ان اسمها يو ان ميشن اوف ايبولا اليمينيشن اند ريسكيو، اللي هو اون مير دي طلعت بقالها سنتين شغاله في الجزء بتاع غرب افريقيا دي، ولا زالت حتى الان شغاله. حتى بعد ما الايبولا مشيت هي بتحاول ان هي تضرر الناس وبتبروفايد خدمات طبيه للبلد اللي لسه طالعه من الوباء من الستيميلا. طيب بتقدم ازاي في اليو ان؟ اليو ان ليها موقع، لو انت كتبت يو ان على اي سيرش انجن على جوجل هيطلع لك اول حاجه UN.org. UN.org فتحته تختار اللغه بتاعتك، بتختار employment هيدخلك على موقع حاجه اسمها انسبايرر. ده موقع التوظيف بتاع اليو ان، وده الموقع الرسمي لان في مواقع كتيره قوي بتستغل كلمه اليو ان دي وبتنزل وظائف وهميه. كل الكلام ده كلام فارغ. الموقع الرسمي الوحيد لليو ان حاجه اسمها انسبايرر دي هتلاقي فيها خطوات بتمشي فيها بتفولفيل حاجه اسمها بيرسونال هيستوري بروفايل بتاعك او اللي هو السي في بتاعك، وتحط كل حاجه فيها وبتبقى بعديها مؤهل ان انت تقدم في الوظائف اللي بتنزلها. بتنزل وظائف قد ايه؟ اليو ان بتنزل وظائف على مستوى العالم، فبتنزل وظائف كتيره جدا جدا. ايه فرصنا كدكاتره حديثي التخرج في اليو ان؟ انت وحظك. بمعنى ايه انت وحظك؟ الاول بس عايز اوريكم ده اليو ان سيستم اللي على مستوى العالم. احنا كدكاتره اللي يهمنا حاجتين، اللي هو الديبارتمنت اوف بيس كيبنج اوبريشن او قسم اداره حفظ السلام، والWHO طبعا. دول الجهتين اللي بيشغلوا دكاتره. بقيه الجهات بيشغلوا دكاتره بس باعداد قليله جدا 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 جدا، تكاد فرصتنا
في التقديم فيها وفي الشغل فيها تكاد تكون معدومه. سواء الدي بي كي او او الدبليو اتش او بينزلوا وظائف على طول للدكاتره في اي توقيت من السنه، بيبقى على الاقل في من 50 ل 80 وظيفه نازله للامم المتحده، نازله للدكاتره. الوظائف دي بيبقى ليها درجات وظيفيه، بتبتدي بحاجه اسمها P1 up to P6. P دي stands for professional. انت دكتور، انت راجل بروفيشنال. تبتدي من P1. P1 ده تقريبا ملوش خبره، لسه فريش جرادويت، لسه واخد الشهاده سخنه من الكليه. P2 يا دوبك بيسكراتش الكارير بتاعه، بيبقى يا دوبك ليه اشهر خبره بس ما اشتغلش حاجه خالص، مجرد بيتكلف او ابتدى النيابه بتاعته. P3 ده ليه خبره اكتر من كده، بتوصل لغايه 3 سنين. B5 5 سنين، B4 5 سنين، B5 7 سنين فما فوق. طب الشهادات ماستر، دبلومات، MD بتاع، لا الشهادات قصه ثانيه. الشهادات على حسب الوظيفه اللي بتقدمها. بمعنى انت الوظيفه اللي نازله ان انت تبقى ميديكال اوفيسر في ابيي في السودان. ابيي دي عباره عن حاجه زي مثلا ارض المعارض كده، قريه ما فيهاش اي حاجه خالص، فمش شرط ان انت يبقى حتى معاك دبلوم، مش ماستر. هم عايزين GP، عايزين ريفيرال دكتور بس، فبتقدم فيها وربنا يكرمك يا رب. انما عايزين تشيف ميديكال اوفيسر او كبير اطباء المكان ده في الخرطوم مثلا او في جوبا وات ايفر، لا ده هيبقى محتاج على الاقل ماستر. نادر جدا لما بيطلب حاجات فيها MD، لان هو شغله مش تكنيكال على قد ما هو بيقدم سبورت، بيقدم خدمات لدواعي انقاذ الحياه. لحظه واحده انا مش مركز. بيقدم خدمات لدواعي انقاذ الحياه، بالاضافه لان هو بيمونيتور وعندهم هم سيستم للريفيرال من او مش الريفيرال، ايفاكيويشن او اخلاء لغايه لما يوصل لعاصمه الدوله. وبيبقى متعاقد كمان حتى لو عاصمه الدوله دي بلد زي الخرطوم، الخدمات الطبيه فيها ضعيفه شويه، اداء المستشفيات فيها ضعيف شويه، بيحول على اللي بعديه في المستوى اللي هو ليفل 4، حاجه زي كينيا او مصر او مشاكل. طيب انا عايز بس امر سريعا بس على السلايدات كده، ولو حد ليه اسئله يكتبها بس لغايه لما نناقش مع بعض، لان في كلام كتير قوي ومش هينفع ان انا افضل اشرحه، هناخد وقت كبير قوي. فخليني امر بسرعه على السلايدات وبعدين هنرجع ليها تاني. غير اليونايتد نيشنز في جهات اجنبيه كتيره جدا شغاله في افريقيا. اهم 6 جهات فيها اللي هي المنظمات الاهليه الغير حكوميه، ال6 جهات اللي قدامكم دول: ICRC اللي هي منظمه الصليب الاحمر، الانترناشونال ميديكال ريبورتس او القوات الطبيه الدوليه، شركه اسمها اوكسفام، ودي الامنستي اللي هي بتاعت حقوق الانسان، سيف اور تشيلدرن، والMSF. اول ناس بتكون موجوده في مكان الكارثه او مكان الوباء او مكان الحرب الMSF، اطباء بلا حدود. دول الفيرست ريسبوندرز في اي مصيبه بتحصل في افريقيا او على مستوى العالم. ودي من اكثر الجهات اللي فرصك في الشغل فيها تبقى عاليه. بس الMSF زي ما احنا قلنا الفيرست ريسبوندرز، فانت وشنطتك وهتطلع انت مش عارف اللي بيحصل ايه، انت على خط الجبهه، انت زي ضابط الجيش على خط الجبهه. الMSF دول اللي اتضربوا على طول في كل حته، اللي اتضربوا في سوريا مرتين، واللي اتضربوا في اليمن، واللي اتضربوا في افغانستان. مستشفيات مستشفيات ميدانيه.
ما هو في ناس بتحب تشتغل في الستريسفول كونديشنز، في ناس بتحب تشتغل في الفيلد. ليه؟ انت مش متخيل انت بتساتسفاي مش يور سيلف، يور ايجو، بتساتسفاي انت بينك وبين نفسك، انت بتبرر وجودك في الحياه. انت هنا ممكن تفضل تشتغل دكتور في مستشفى الطلبه ولا وات ايفر، وتشوف لك ال1000 حاله في اليوم حتى، بس نادر جدا ان انت تحط راسك على المخده تقول انا فرقت النهارده في حياه حد، انا انقذت حياه حد، انا شخصت حد مظبوط. دي بتبقى قليله شويه. هناك دي انت بتعملها يعني مش هقول لك كل ساعه، بس انت ممكن كل دقيقه. انت في لحظه في قصف في اي حته داخل لك ناس بتموت، فانت البني ادم الوحيد، البني ادم الواحد بس اللي بتنقذه، انت بيخليك ما بتنامش من الفرحه. كل اللي مطلوب في الام اس اف بس ان انت يبقى معاك لغه، ان انت تقدم تملى السي في بتاعهم اونلاين. كل الجهات دي ليها المواقع بتاعتها على النت، بيبقى ليها السي في اونلاين بتقدم فيه، وبيخاطبوك بيبعتوا لك. طب احنا محتاجين، بيبعتوا لك ايه؟ بيبعتوا لك الاول لينكات على سايتات معينه، بتخش تعمل امتحان اونلاين انجليزي، امتحان ام سي كيو عبيط انجليزي، بعدين بعديها امتحان على الحس الامني عندك. لو انت خارج بالليل ولقيت ناس مثلا واقفين بعيد بيراقبوك، تعمل ايه؟ تخرج وتعمل نفسك مش شايفهم، ولا تبص لهم، ولا ترجع مثلا تاني المكان الامن اللي انت خارج منه، طبعا بترجع تاني. هكذا اسئله بتخليك بس يعني بتختبر الحس الامني، وبتبقى سهل ان انت عارف الاجابه بتاعتها. يعني بتعدي المرحله الاولانيه دي، بعد كده بيحددوا معاك انترفيو، غالبا بتبقى عن طريق السكايب اونلاين، بياخد ويدي معاك في شويه اسئله، وبعد كده لو احتاج ان هو ينزل يقابلك هنا في مصر عشان يبقى انترفيو فيس تو فيس، اوكي. ما كانش بيحطك على الروستر بتاعه. الروستر بتاعه ده بيبقى كل سنه في مرتين تدريب لمده اسبوعين، غالبا بيبقى في قبرص او في ايطاليا. بتتدرب اسبوعين. انت التدريب اللي هو ايه، زي تدريب قبل ما يرميك على خط الجبهه، يعني تعيش ازاي، تتعايش ازاي، تتعامل مع الاسترس ازاي، تتعامل مع زمايلك ازاي، لو في موقف يهدد امنك، لو في موقف يهدد امن زمايلك، شويه حاجات عبيطه كده. وبعد ما بتخلصها انت بتتحط على الروستر بتاعهم، على الجدول بتاعهم. اي ميشن طالعه بيقوم باعتين لك احنا في ميشن طالعه الحته الفلانيه، تطلع معانا، اوكي هتطلع، لا عندي ظروف مفيش مشكله، بس لا مره في الثانيه في الثالثه بيستبعدك بالام اس اف. الام اس اف دي منظمه تطوعيه، ما بيدوش سالري عالي، بس بيدوا اللي يكفيك في الميشن اللي انت فيها، خاصه ان انت في مكان ما فيهوش المصاريف الطبيعيه بتاعتنا، لان انت في مكان فيه حرب فيه قلق، فانت مش هتصرف حاجه غير ان انت تكلم اهلك في التليفون، انما اكل وشرب واقامه عليهم، وبيدوا لك حوالي $2000 ده في اول ميشن. بعد كده بتزيد حاجات بسيطه، يعني $2000 على سعر الدولار دلوقتي يعني مبلغ مش ما يفسرش ان انت تحتمل الستريسفول كونديشنز بتاعت مكان في حرب زي سوريا ولا اليمن ولا بتاع. بس في ناس كتير بتحب الكلام ده، في ناس شايفه ان لما تروح سوريا 3 أشهر مع اطباء بلا حدود احسن ما يطلع هنا مستشفى الطلبه سنه ولا بتاع. طب بعد الفيزا يعني مثلا تقول ان انا عايز اسافر، اروح اقول في السلطات في المطار انا مسافر سوريا؟ لان هم اللي بيخلصوا لك الفيزا، مش انت اللي بتخلصها.
وتذاكر الطيران عليه كل حاجه وورقه، وانت بيبقى معاك ورق ومعروف، وهنا مش هتبقى بلاك ليستد ولا بتاع ولا هيعتبروك ان انت قاعد.